سلام سلام حبيباتي الغاليات، اهلا وسهلا. كي راكم دايرين؟ نتمنى ان شاء الله هذه la vidéo تلقاكم في احسن الاحوال، اموركم تمام، وان شاء الله تكونوا في صحة جيدة، وربي يدوم هناكم وربي يدوم عليكم النعمة. بسم الله والصلاة والسلام عليك يا حبيبي يا رسول الله، صلى على النبي. خواتاتي كيما العادة قبل ما نبدا نبغي نشكر كاع المشتركات اللي دخلوا جدد معانا للقناة، نقول لكم مرحبا بكم اخواتاتي معنا، والله يدوم ان شاء الله لمتنا. وانتم حبيباتي الغاليات عموالف بلا ما ننساكم، ربي يخليكم ليا التاج على الراس، ربي يحفظكم ان شاء الله على دعمكم. وكيما العادة فيديو جديد وروتين جديد. وبديت معاكم نهاري كيما مداري الشيرات، نوض الصباح راكم تعرفوا نشرب دوايا، نصلوا صلاتنا، ايا نديرو قهوتنا، تقهويت انايا والزوج à l'aise، كانوا صغار كاع راقدين، ايا هو راح لشغالاته راح يقضي. بعد ما تقهوينا الزوج راح قضالنا شوية قضيان اللي نسحقوه. ايا هنايا غير جا الشيرات، غير دخل الدار حط لي صوالح، جاب اللي كتبه ربي. شدرت انايا خضرتي هي الاولى بديت فيها، ستفتها اللي بلاصيتها في الفريجيدير وغسلتها بلاصيتها. ايا ومن بعد جيت للفاكهه شيرات، والصغار تانيك كي شربوا الحليب تاعهم. ايا شدرت انايا شيرات، فايت لهم حبات بيض غليتهم لهم ياكلوهم، على خاطر شعلاه ولو كي شغل ما يجي يلحق الفطور يجوعوا. ايا انا شا قلت هكا كي نولي باش نعطيهم au lieu نعطيهم هذاك الكاطو كاع، je préfère نعطيهم بيض فرماج هكا، حاجة تشبعهم وحاجه فيها فيتامين خير. ولازم تاني شيرات القضيان غير نقضوه منا نبلاصو في الفريجيدير، راه الحمان يا اختي، راه الحمان درو كلشي يخسر، تغافلي على الحاجة تصيبيها خاسرة. المهم حبيباتي صاي كملت هذاك العنب، شللته كاع درته في ال porte-manger وحطيته من هي يبرد. ايا ومن بعد كينا درت لهداك البطيخ اللي جابه، قلت تاني نقطعها ونخليها تبرد خير. ايا ما نعرف كي دايرة شيرات، ما نعرف لا حلوة ولا صامته، مازال ما على باليش. راهي تبان كبيرة زعما، وانا ما نبغيش هذا الكبير شيرات، ونبغي تانيك الفقوس هذاك البطيخ الصغير شباب. ايا واحد الكسرة يا شيرات علامة، تعرفوا جابها حامية تغير، تقولي ناكلها غير وحدها. ايوا تاني رحت لهداك الزيت فرغته، كان خاصني تاني الزيت عمرت. راكم عاقلين هذه القلعة تاع زوج يوطرو، هذا وين كملت الخمسة ودخلت في الزوج هذه. ايوا وهنا صاي كملت مع الخضرة والفاكهه والقضيان. ايا ورحت قلت مادام رانا على الصباح نروح نقطع هذاك البطيخ شيرات ونديره يبرد، ما يجي يلحق علينا الفطور حتى يكون برد غاية، ما بغيتش نخليها غير كيما قلت مقطعها خير. ايا وهنايا شيرات جيت نغسل هذوك الماعين اللي كانوا عندي، راكم تعرفوا انا الماعين تاع العشاء نغسلهم sacré، ما نخليهمش، ما نبغيهمش يباتوا لي شيرات في الكوزينة، نبغي صباح كي نوض نلقى الكوزينة خاوية. ايا و malgré كي من هكا والصباح كي تنوضي راكم تعرفوا نلقاهم متلايمين يقارعوا لي، ياكلوا في الليل la crèmeات منا. ايا وتاني تاع القهوة تاعنا معليش شيرات نعاودو نغسلو على دبايلنا، اش باغي نديرو. هيا شيرات وقولوا لي كي راكم دايرين، قولوا لي كي راكم تفوتوا في الصيف، كاش تبحر، كاش تحواس، كاش عطله، كاش ما راكم تخرجوا ضياف ولا راهم يجوا عندكم الضياف، كاش عراس، كاش ما عندكم هاد العام عراس الشيرات راكم معروضين يا اختي. العرضات غير السكتي والضيافات، رانا في période غير تاع زهو غير تاع نشاط، هادو حفلات النجاح، هذا BEM، هذا باك، هادو خطوبات، هادو طهاير. الصيف يا الصيف غير تاع الملايم يا الشيرات، اللي قالكم التصدام عامر وحامي، اللي قال اللبسه والبلاوات تاع الكاطو وتحمدي يا اختي بزوج ولا ثلاثة خضرين تكمشيهم في اليد، ها وهادي باينة. اللي قالك يا اختي تكوني معمره الحصيصه، الحصيصه تكون واجدة، هذه la coiffeuse تماكيلك، هيا وهذه la coiffure، وما تجي تقلعي حشمتك وتخرجي لذاك العرس وال défilé تقلعي الدودة والغدايد حتى تحطي بقرة وبنتها ولا لا، ماشي كيما بكري 50,000 وراكي حمدتي وراكي عرستي وشطحتي ورقصتي ودرتي كاع شا تبغي. ايوا وهنا حبيباتي مع العشية كنا فطرنا وقيلنا، ما صورتش معاكم. المهم جيت شتو هذاك القش اللي غسلته البارح، ايا صاي جيت هنا باه نطبقه، قلت ما نخليش شيرات. والله العظيم لو وليت كي نشوفه يقابلني ننغم. ايا شا ندير؟ نغسل من نطبق من كاع ما نخليش يبرد. المهم حبيباتي بديت نطبق فيه. ايا وهنا جات وصال وقالت لي ديري لي نتفرج، راكم تعرفوا ما يخلوك زعما كي تبدي الحاجة وتكمليها. هيا صاي شوفوا بديت بتاع الشاشة وخرتهم à côté. هيا ومن بعد كينا رحت للسرابيت الدراوات. هيا وصاي حبه حبه شيرات حبه حبه. المهم غير نلهو في شقانا ونلهو في قضياننا ودويرتنا، وما نلهوش في الناس، ما نلهوش في الغاشي، ما نلهوش في القيل والقال ودي وجيب. رانا غاية رانا هانين. قالك ضلي مبلعه على روحك وما راكيش متضايقة. لا انا بيتوتيه شيرات، ما رانيش متضايقة، راني غاية ورحمة ربي الحمد لله. والله des fois كي تجي تشوفي تلقي روحك في دارك ما شافت عين، ما وجع خاطر، ما شتي شره وما عجباتكش، ما قزاوك ما قزاو ولادك. كي تكوني في دويرتك يا اختي راكي حره، ديري كيما تبغي وتاكلي شا تبغي واللي بغيتيها يا اختي ديريها، والله à l'aise. هذه هي. ايوا هنا شيرات شوفوا صاي راني طبقت هذاك القش كاع ستفتاه وكملت معاه، وقلت اليوم ندير ménage ال chambre تاعي ندور بيها، نمسح الغبرة، نقي داك الماريو تانيك راه حالته حاله، المرايات. ايوا الحاجة الاولى اللي بديت بيها هذا الليزار تاع عقل وشعال، راني في شعال chambre تي قاعدة بلا ليزار. كل يوم نقول للزوج اطلع placer لي هذاك الكروشي راه مقلوع، يقلاه يدير له ال plâtre parce que طار كاع من الحيط. ايا كل يوم يقول لي صحة صحة، حتى كرهته وحدي ورحت بلاصيته وصاي درت كرسي وبنك وبلاصيته. ايا المهم الشيرات شوفوا علامة، والله كي تبلاصي الدار فيها ليزار تتسقم تولي تبان علامة، ولا لا الشيرات كي تبلاصي ليزار في الدار هذاك اللي يبان وجهها. المهم حبيباتي ورحت تانيك للماريو مسحته مسحه شنقول لك تاع القلب، نقيته علامة داك الماريو. كانت بقيت لي غير هاد المراية تاني كنت نمسحها بال journal. وهنا حبيباتي قولوا لي اعطوني رايكم الشيرات، سلكوني عندكم شي دارت لي ماركت لي هنايا بال marqueur. ايوم عييت نحك فيها ما بغاتش تطير لي. وهنايا تانيك بستيلو، راكم عارفين ال chambre بيضاء والماريو بيض ماشي affaire كاع الشيرات. والله زعما كاينه اللي تشري couleur foncée، surtout اللي عندها الصغار تاني يطيروا لي هذيك ال doré حتى بلاصيتها دروك. يقولوا لي نتوما الشيرات كاش astuce كاش حاجة produit تقلع stylo وال feutre باش نديرها له صاي، ولا ما كاش نشري هذيك الرشاشه تاع البنتوره بيضاء ونعاودها له. المهم جيت هنايا تانيك لل ventilateur حليتها كاع الشيرات، قلعت لها الغبرة، ترفد الغبرة بزاف. ايا ونقيتها من الداخل وكاع. ايا وشوفوا كي راهي تشعل تاني la coiffeuse ما طلقتهاش الشيرات، عندكم رديتها تشعل. انا واك ما نحطش فيها صوالح بزاف، بصح شوالا عندكم اللوحة الفوقانيه هذيك تاعها تبهدلت، شوفوا كي ولات. هذيك التحتانيه هذه راهي قاعدة مقيه، بصح هذيك الفوقانيه تبدلت. شا بغيت ندير لها حبيباتي؟ بغيت ندير لها زداجه، تكون commandé لها زداجه. ايا وعطوني رايكم. شوفوا la coiffeuse كانت ملهيتها مجيت الماريو. اي انا شدرت رديتها من مجيت التاقه، جات غاية ولا نعاود نردها وين كانت. ايا وهنايا في بلاصة la coiffeuse حطيت هاد ال ventilateur، قلت انايا باش زعما نخلي البلاص parce que كنت نجيبها كاع من جهتي وراهي راحمتني الشيرات، ما عنديش climatiseur، بصح هاد ال ventilateur رحمتني. وهذيك تانيك ال doré تاع الماريو ها راهي وين بلاصيتها، المراية تشعل. جات غاية شيرات la coiffeuse هنايا، جات مليحة ولا منا؟ ايا عطوني رايكم وقولوا لي. المهم حبيباتي هذا هو التنظيف العميق اللي درته في chambre تي. ايا وبغيت ندير البونك تاني من en face للتاقه، بغيت نديره هنايا تحت التاقه. هيا من بعد قلت لا يغبني كي نديره كيما هكا. المهم حبيباتي هذا هو la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم، نتلاقوا ان شاء الله في فيديو جديد، والسلام.